ربنا اخفى ليله القدر، والرسول ما يعرفش امتى ان القران نزل، ما يعرفش، بس ما قالهاش المسلمين. ويقال في قصه لها كده ان هو كان ناوي ولكن نسي او كده، الله يعلم. يعني اعتقادي والله اعلم اخفاء ليله القدر عشان المسلمين تتقسم. فرز اول بيحيي 30 ليله، يبقى 100 قبل ليله القدر، ما فيهاش شك. احيا 30 ليله، ادي فرز اول. فرز تاني العشر الاواخر كله، لان الرسول قال تمسوها في العشر الاواخر. فرز ثالث الاحاده من العشر الاواخر، الايام الفرديه من العشر الاواخر. فرز رابع ليله 27. شفتوا اخفاء ليله القدر قد يكون عشان نتقسم. طب اللي قالوا 27 قالوا ايه؟ قالوا السوره كلمه هي جت رقم 27 في سوره عدد كلماتها 30 كلمه. إنا أنزلناه في ليلة القدر، احسب معايا هتلاقي دول 30 كلمة. كلمة هي جت رقم 27، فقالوا يبقى هي 27. جايز جدا، ده إعمال عقل برضه، إعمال عقل. لكن ليلة القدر مفتوحة للجميع، من أول الشهر، من أول ما يبتدي رمضان ليلة القدر مفتوحة. ليلة القدر أما تيجي تحسب عبادتها لواحد عاش 83 سنة، 1000 شهر خير من 1000 شهر. عبادة ليلة كأن واحد عاش 83 سنة بيتعبد. خلي بالكم الرقم، ما حدش بيقعد ل 83، لا نادر جدا يعني. كأنه قعد 83 سنة يتعبد في ليلة. طب افرض مر عليك 40 رمضان، 40 رمضان عشتهم وصادفت ليلة القدر وتعبت فيها، احسب 83 في 40 رمضان، شوف بقى كام سنة هينفعوك يوم القيامة. يوم القيامة مش هينفعنا غير الأعمال الصالحة فقط. قيام ليلة القدر من الأعمال الصالحة أكيد يعني. عشان كده لعاشر مرة بقولها، وبقولها من قلبي والله، من قلبي. رمضان لا شهر مسلسلات ولا شهر عزايم، خسارة. لا شهر مسلسلات ولا شهر عزايم، ده شهر عبادة، في ليلة ب1000 شهر.